الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومثل كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. صدق الله مولانا العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سن سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها، إلى آخر الحديث، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أصحاب السعادة والسماحة والفضيلة، أساتذتي ومشايخي وزملائي، ولا سيما سماحة الأستاذ الأكبر سعادة الشيخ المفتي عبد الرحيم الموقر حفظه الله تعالى ورعاه، مدير ومؤسس ورئيس جامعة الرشيد والمعهد العربي ومجمع العلوم الإسلامية بباكستان. قبل كل شيء أقدم إلى حضراتكم التحية الإسلامية: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثم إنني لسعيد وشاكر وشكور على دعوة القائمين والمديرين بهذا الحفل الكريم، دعوتي ودعوني إلى هذا الحفل الكريم للمشاركة في هذه المناسبة الميمونة. وليس هذا بأعجب أو بأغرب أو بغريب من أمثال وأتباع وتلاميذ الشيخ سماحة الشيخ المفتي رشيد أحمد رحمه الله تعالى وتغمده الله بغفرانه، ثم عن تلاميذ ما نستطيع أن نقول في حقه خير خلف لخير سلف، أستاذ ساب، ثم جامعة الرشيد. هذا ليس يعني بأغرب وبغريب، لهم الحمد لله جهود جبارة ومساعي عظيمة في شتى مجالات خدمات الإسلام واللغة العربية وعلوم القرآن الكريم. فالشيخ المفتي رشيد أحمد رحمه الله كان نابغة من نوابغ الزمان، من نوابغ الفقه والإرشاد والسلوك والإحسان، وقد انتهل من منهله العذب أستاذ ساب إلى مدة مديدة
وزمن طويل وصاحبه فتشرف وتلمذ على يديه، فالحمد لله الله سبحانه وتعالى جعله من الموفقين في تأسيس مؤسسات متنوعة تعليمية وترفيهية وثقافية وصحافية وأخرى، ومن بين تلك المؤسسات أبرزها جامعة الرشيد العريقة العميقة المتجذرة المتأصلة في القلوب والأفكار، ونرجو أن تكون هي جامعة المستقبل للإسلام والمسلمين من حيث استراتيجياتها وإيديولوجياتها ونظرياتها وأفكارها وخدماتها وما تقدم من نشاطاتها وفعالياتها إن شاء الله تعالى. ثم انطلاقا من جامعة الرشيد معهد الرشيد العربي، ما شاء الله، منارة نور، صرح علمي شامخ. هناك معاهد، الإخوة والعلماء والزملاء أسسوا معاهد، ولكن معهد الرشيد العربي هذا نستطيع أن نقول أنه يعني نواة ذهبية أو عروة ذهبية في سلسلة المعاهد العربية، عروة ذهبية الحمد لله. ومنذ زمن كنت أتوارد وأتواصل وأتكلم وآتي إلى سماحة الشيخ أستاذ ساب ونتجاذب الحديث ونتكلم حول أمور شتى، ولكن بالأخص الخسيس وكان يريد أن يستمع مني كيف يكون تطور اللغة العربية أو كيف يكون تطور معهد الرشيد العربي. وكما قال الآن لي كلنا سادة سذج، كنت أظن أنه يدعوني للطعام للدعوات، خلق الله للحروب رجالا ورجالا لقصعة وثريد، كنت آتي إلى قصعة وثريد، هو كان يريد أن نستمع إلى هذا. فالحمد لله هو يعني داوم على العمل، خير الأعمال ما قل وما ديم عليه، داوم واستمر وبدأ يتشاور ويعمل حتى الآن. أيها المشايخ وأبنائي الطلبة، يعني هذا المعهد الحمد لله يعني عجيب. كنا نؤسس معاهد فيها يكون نظام تعليمي تدريس باللغة العربية، ومن هنا الحمد لله يعني إشراقات وانبثاقات وتطلعات وعواطف وانطباعات نستمعها من الشباب أنهم يقولون بأننا نجعل النظامي إذن عربي.
يا سلام يا سلام، مرحبا بكم، يا سلام. حتى سمعنا بأن مجمع العلوم الإسلامية بباكستان، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يكون من المؤسسات التعليمية والمجالس التعليمية التي يستفيد منها المسلمون وأبناء المسلمون في أنحاء العالم وأرجاء المعمورة إلى يوم القيامة. ونرجو لهم السداد والتوفيق إن شاء الله، أن هناك تطلعات إلى أن تكون الدراسة بعد الصف الثالث بالعربية في الدرس النظامي. هذه تطلعات، الحمد لله، أفكار. كل عمل قبله يكون تطلعا، وهذه كلها الحمد لله أفكار. كل واحد لا يستطيع أن يرى بعيدا. لحله ذي الدنيا مناخا لراكب، يعني لعنة الله على هذه الدنيا إذا كانت مناخا ومركبا لراكب. لماذا؟ لأن كل بعيد الهم فيها معذب، كل درنديش فيها معذب. مسكين جعله شيبة. الآن أتوا إلى قوله، كثيرون سمعوا إليه واستمعوا إليه وآمنوا بقوله وفهموه، ولكن شيبوه وعجزوه فجعلوه عجوزا وشيبا. أضاعوني وأي فتى أضاعوا، أي فتى أضاعوا. دائما إذا يأتي بفكر جديد، باستراتيجية جديدة، بنظرة جديدة، بعبرة جديدة، نظرات وعبرات. صادموه، حاربوه، عارضوه، قاوموه، مانعوه، ممانعات، مقاومات، مصادمات، مقابلات، معارضات. يا للعجب، فجعلوه شيبة. ولكن الحمد لله، الحمد لله، وكان يستطيع أن يتشجع بعد كل محاولة، يتشجع من جديد، يتشجع ويتشيب من جديد، أو يتشبب من جديد. صار شاب، يبدو شابا حتى الآن، الحمد لله، ونرجو ذلك. وبدأ يعمل ويعمل ويعمل. فالآن بعد رؤيتنا لليوم لهذا الحفل الكريم، والله إنني أتمنى وكأنني أرى حقيقيا بأم عيني أن باكستان تستطيع أن تكون دولة عربية، وأن اللغة العربية لا أحد يستطيع أن يمنعها من الدخول في مؤسسات التي تحت مجمع اللغة العربية أو مجمع العلوم الإسلامية أو وفاق المدارس العربية أو الوفاقات الأخرى. ومن اليوم من الأغرب أن الحفل اليوم كان حفل فكاهيا، والثقافة إنها تنتشر بالفكاهة أكثر منها بالجد. الثقافة لا تنتشر بالجد إلا بالفكاهة، إذا كانت فيها فكاهيات. فوالله بالله تالله أقسم بالله كم كنت أتمنى، حتى يعني فكرت لنفسي بأنني أنا أكون بنفسي رجلا فكاهيا مثل هذا معين أختر شيء آخر وآخر وآخر، أو كما يكون هناك في الدول العربية. بالفكاهة نستطيع أن نتقدم. ما كانت عندنا فكاهيات، كلها كان جدا. فكل واحد لا يستطيع أن يأكل جوار की रोटी، لابد يكون هناك فيه गंदम की रोटी، ويكون فيه पराठा، ويكون فيه شيء الذي يكون صباحا حلوى بوري. ففكاهة حلوى بوري، حلوى بوري. الآن نستطيع أن نتقدم إلى الأمام.
وبدون اللغة العربية لا تستطيع أن تفهم الإسلام. بدون الثقافة العربية لا تستطيع أن تفهم القرآن. إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون كما قال الشيخ موسى العراقي. أما الآية ومثل كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفي جامعة الرشيد معهد الرشيد العربي مجمع العلوم الإسلامية يديرها وأمينها العام الشيخ المفتي محمد. الله أكبر، سبحان الله سبحان الله. فهذه كل من جاء بشيء شوية بجديد، هذا مع أنه تكتيكات جديدة ليست أصول جديدة، أصول نفسها القرآن والسنة. الشيخ جاء بتكتيك جديد، حاربوه، جادلوه، فسقوه وبدعوه وكفروه وضللوه ونشروه. ماذا نستطيع أن نقول؟ هكذا فعلوا. جامعة الرشيد، مفتي محمد، أستاذ ساب، كلهم ليسوا من المسلمين، لا يريدون الإسلام، ليسوا كذا، لا يريدون يعني ماذا فيهم، كنا فيه ما فيه، بس أقل ما يقولون فيه ما فيه. نعم نعرف فيه ما فيه، يريدون شيء آخر. لا حول ولا قوة إلا بالله. تكتيك جديد، فقط تكتيك، استراتيجية جديدة، تفهيمات جديدة. ولكن ومع ذلك ينبغي لنا أن لا نفند أي واحدا تفنيدا، ولا نحمق ولا نسفه ولا نضلل ولا نبدع، بل نتقدم بأعمالنا وبإبداعاتنا وبإيجاداتنا وبابتكاراتنا. الأمم تتقدم في الدنيا بالابتكارات، وإذا صارت عقيمة من حيث الابتكارات والإيجادات والاختراعات فهي كانت ميتة. نحن نظنها أنها حية، حتى نحن ظننا أهل الهند من العلماء كبارنا هم آبائي نسلم، كانوا يظنون أن الخلافة العثمانية هو رجل مريض، وهو ما كان رجل مريض، وكان رجل ميتا، وكان مات، وهم ظنوا أنه رجل مريض. لماذا كان مات؟ لأنه لم تأتي الخلافة العثمانية أو السلطنة العثمانية أو أوتومان إمباير في عهوده ل5 أو 6 قرون لم يأتوا بابتكارات علمية ولا فكرية ولا منهجية ولا إيديولوجية، لم يأتوا، ولا اختراعات ولا إيجادات. الأمم تموت هكذا، الجامعات والمعاهد والزوايا هذه كلها تموت، حتى الشخصيات تموت. شخصيات إذن تموت، إذا أنت لا تأتي بالجديد تموت. إذا أنت تكون دائما على نهج واحد أنت تظن أنك حي مع أنك ميت. सांसों के सिलसिले को न दो नाम जिंदगी का, जीने के बावजूद भी कुछ लोग मर गए. هم يكونون أمواتا ونظنهم أحياء. لماذا؟ إذا عندهم ما في تفكير جديد ولا إيجاد ولا اختراع ولا ابتكارات. الأمم المتراقية التي تسمى بالمهذبة، إنهم كيف صاروا مهذبين؟ كيف يعني نعدها مهذبة ولا مهذبة؟ ولكن حسب السياسات والمصطلحات أو الاستراتيجيات أو الترمينولوجيز إنها صارت أرقى أمم في العالم لأجل الابتكارات. هذه ابتكارات، هذه ابتكارات، هذه ابتكارات، كل شيء يقول بالابتكارات والإيجادات والاختراعات. فالابتكار لا يكون فقط في يعني جمادات، في الأفكار، في المخيلات والخيالات. ساينس فيكشن، خيالات. هل جئنا بعد المقامات بالمقامات؟ مقامات كله ساينس فيكشن، اختراع فكري، أفسانة. فهل جئنا بالاختراع الفكري بعد مقامات؟ ما جئنا ولم نستطع.
فلذلك أيها الشباب، أنتم فقط، أنتم هؤلاء الموجودون هنا، لو أقسمتم بالله ولو عاهدتم الله سبحانه وتعالى يا الذين آمنوا أوفوا بالعقود، بأنكم ستكونون سواعد حية وأيادي حية ورجال وشخصيات حية وكوماندوز قهرمانات حية لهذه الشخصية في المستقبل، فوالله هؤلاء يستطيعون أن يأتوا بالثورة. ثورة في اللغة العربية، ثورة في التعليم، ثورة في كل شيء. أنتم تأكلون اليوم بيرني، أنتم تأكلون اليوم حلوى بوري، هذا كله حلوى بوري، وهناك مدارس لا يجدون الخبز البائت، ما في عندهم أستاذ، والله لا يعرفون الماضي ولا مستقبل. أساتذة والله لا يعرفون شيئا، رسبوا في الامتحانات وهم أساتذة مهتممون، وأنتم الحمد لله يوم القيامة تسألون عن كل نعيم عن هذه النعم. أيضا أنتم وجدتم مشايخ مثل هذه وبيئة مثل هذه، فهل استفدتم تماما أم لا؟ سوف تسألون عن هذا. عليكم من اليوم أن تفكروا للعالم، فكر عالمي، نظرة عالمية، أعمال عالمية، تكونون عالميين، دنيا كلها في أيديكم، ستفعلون إن شاء الله. شكرا. وأخيرا مرة أخرى الشكر لأستاذي أستاذ الأساتذة، حقيقة أستاذ الأساتذة، وللأساتذة جميعا، لجامعة الرشيد، لمجمع العلوم الإسلامية، لمعهد الرشيد، ولكل من جاء هنا وألقى كلمة أو أدى دورا، أكشن، أدى دورا، أي دور، والله إنني أريد أن أفرش أمامه بأي شيء بعيني، والله كل واحد نمبر 1، كل واحد نمبر 1، كل واحد، ولكل واحد تحية عسكرية. شكرا، مع السلامة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.